السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم فنون الطبخ مع حسني. كنرحب بكم في فيديو جديد، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم، تعليقاتكم، تشجيعاتكم، شكرا لكم بزاف. شكرا لكم بزاف بزاف. فان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم فيديو ديال الكيكه اللي مميزه ورائعه وبشكل مختلف، بشكل جديد، اللي كتجي اكثر من رائعه وكتجي بنينه وبطريقه سهله جدا، ما كتاخذش معنا الوقت بزاف، بمقادير اللي هما صراحه مختلفين شيئا ما، وكتجي بطريقه زوينه بزاف. فكنصحكم انكم تتابعوا الفيديو من الاخر، من الاول حتى الاخر، باش تشوفوا المقادير ديال الوصفه والطريقه. ويلا نشوفوا المقادير والطريقه ديال الوصفه ديالنا اللي اكثر من رائعه، كتجي بنينه بزاف. فها المقادير كيف ما شفتوا معايا، عندي هنا كاس قل شويه ديال الماء كيف ما شفتوا معايا، ما عمرش مزيان، ديال الفينو، وكاس ديال السكر سنيده حتى هو ما عمرش مزيان، راه عبرتهم بنفس الكاس، غير خويتهم في كاس واحد اخر. يعني عبرت بنفس الكاس ديال العنبه، فهما نفس القياسات، غير خويتهم في الكاس اللي صغر من الكاس ديال العنبه باش كتشوفوا السكر كيجي عامر مزيان. فكيف ما شفتوا عندي كاس ديال السكر، وكاس ديال قل شويه من ديال الفينو، وكاس ديال الزيت اللي تا هو ما عامرش مزيان. وعندي هنا الجبن اللي كيكون من النوعيه اللي كيكون طري كيف ما شفتوا معايا، كيكون على هذا الشكل هذا. اي نوع ديال الجبن، فماشي ضروري تعتمدوا هذا الجبن هذا اللي وريتكم دابا. هذا النوع هذا كيجي زوين بزاف صراحه، وزوين وفيه كميه كبيره. الا ما كانش عندكم، استعملوا اي نوع ديال البطاط اللي كيف ما كانت عندكم، سواء كيري او الجبن، اي نوع، اي نوع عندكم ديال الاجبان فيمكن لكم تستعملوهم. وغادي نقول لكم الا ما كانش عندكم باش يمكن لكم تعوضوه. كذلك عندي 2 بيضات، وواحد الكيس ديال الخميره كيف ما شفتوا معايا ضفتو على الفينو، وواحد الفاني. فهنا هاد المكونات هادو غادي نضيفوا للبيض، وغادي نضيفوا عليهم كاس ديال السكر سنيده، وغادي نخلطوا مزيان هاد الخليط ديال البيض والسكر مزيان حتى كيتضاعف الحجم ديالهم، باش كنساعدوا الكيكه ديالنا من بعد كتطلع معنا، لان كيف ما شفتوا فيها غير كيس ديال الخميره وحده، فما فيهاش الخميره بزاف. فكنحاولوا اننا نطربوا هذا البيض وال والسنيده مزيان. هنايا ما كنضيفوش الملحه نهائيا لان الجبن مالح. فالجبن كيف ما قلت لكم عبرت 200 غرام ديال الجبن، 200 غرام ديال الجبن كيف ما قلت لكم. الا ما كانش عندكم يمكن لكم تعوضوه ببيرلي و4 ديال الكريات او 4 ديال لافاش كري، اي نوع حتى هو غادي تجي زوينه وتجي بني، لان دانون ديال بيرلي حتى هو فيه مصنوع من الجبن. فهنا كيف ما شفتوا معايا، من بعد ما كنخلطوا البيض والسكر مزيان مع بعضياتهم، هنا من الاحسن يكون عندكم الخلاط هذا الكهربائي باش كيسهل علينا الخدمه. الا ما كانش بطبيعه الحال غادي تستعملوا الفوي ديال اليد، ولكن غادي يعني فيه شويه ديال الخدمه، غادي خصكم تعطيوها شويه ديال الخدمه حتى يتضاعف البيض ديالكم، يتضاعف الحجم ديالو. فهنا كنضيف داك الزيت اللي عندي، كنضيفو شويه بشويه كيف ما كتشوفوا معايا، ما كنضيفوش في دفعه واحده، كنضيفو غير شويه بشويه. وانا تنضيفو لان الا ضفناه كله دفعه واحده غادي تهبط معنا الكيكه. فغير تبعوا الوصفه كيف ما هي والمراحل المقادير، انا متاكده غتنجح معكم وغتوليو مدمنين عليها، انا متاكده. كيف ما شفتوا معايا عندي هنا 200 غرام ديال الجبن تقريبا بالمعلقه، عندي هنا 4 المعالق عامرين مزيان او مقوبين عامرين مزيان ديال الجبن اللي كيكون طري كيف ما قلت لكم، اي نوعيه. هنا حتى هو كنضيفوه شويه بشويه وحنا تنخلطوا. هنا ان شاء الله غادي نخلي لكم العبار بالمعلقه اللي ما عندوش بطبيعه الحال الميزان، ولا غادي نخلي لكم بالكاس في صندوق الوصف مضبوطين. فهاد الوصفه هذه الوصفه الاصليه ديال الوصفه هذه ديال الكيكه الجبن شتا عندنا ديال ناديه امريكانيه الميريكان. صراحه وصفه رائعه واكثر من رائعه، كنقول شكرا لك على هذه الوصفه هذه، لان الوصفه زوينه بزاف وكتستحق اننا نبارطاجيوها. كتجي زوينه بزاف وبنينه ومختلفه على جميع الكيكات اللي كنحضروا، فصراحه تجي رائعه وبنينه بزاف. فالوصفه الاصليه فيها 400 غرام ديال الجبن، يعني اللي فيها الكميه كبيره ديال الجبن، وفيها 4 البيضات. يعني انا يعني درت غير نص ديال البيض والجبن، ما درتش الجبن الكميه كامله
والبيض ما درتش كميه كبيره، يعني درت غير نص ديال الكميه ديال الجبن وديال ديال البيض. والفينو بطبيعه الحال الا درتو 4 البيضات و400 غرام ديال الجبن بطبيعه الحال غادي تعمروا كاس ديال الفينو، كتعمروه مزيان حتى كتحسوا بالكاس ديال العنبه عمر مزيان. فهنا كنضيفوا داك الفينو والخميره كنضيفوهم الخليط ديالنا وكنخلطو مزيان صافي. وهنايا كتكون الوصفه ديالنا واجده، فكتوجد بسرعه جدا وكتجي رائعه كيف ما قلت لكم. فالخليط كيكون على هذا الشكل هذا. فالخليط ما كيكونش ثقيل بزاف وما كيكونش خفيف بزاف، يعني غير تبعوا المقادير بالكيسان كيف ما وريته لكم اكيد غادي تجي زوينه بزاف. فهذا هو الفينو اللي استعملت. هنا استعملت الفينو اللي كيكون قمح، يعني القمح الصلب. فهذا هو النوعيه باش ما تغلطوش غير ما بينه وما بين السميده. فانا غادي ناخذ المول اللي غادي نطيب فيه الكيكه ديالي، غادي ندهنو. انا استعملت هذا المول هذا، يمكن لكم تستعملوا المول اللي كيكون مجموع اكثر او يكون صغر من هذا الا بغيتوا الكيكه ديالكم بطبيعه الحال تجي عاليه. هنا المول دهنته مزيان بالزبده ورشيته بالفينو وخويت فيه الخليط ديالي. هنا الفران عندي سخون، غادي ندخل الكيكه ديالي كطيب، كتاخذ ما بين 45 حتى ل 5 و 35 دقيقه. المهم على حسب الفران ديالكم وانتوما اشنو، على حسب الفران ديالكم وعلى حسب كيفاش كيطيب. فهنا من بعد ما دخلتها طيب تحمرات ليا، وكيف ما كتشوفوا ملي كنخرجوها من الفران راه تتكون هشيشه بزاف لان داك الجبن تيخليها تجي كتكون طريه بزاف. فهنا تنخليوها في المول حتى كتبرد مزيان، حتى نحيدوها من المول ومن بعد كنزينوها باش ما بغينا. كيف ما غتشوفوا معايا كتجي الكيكه اللي كتكون هشيشه بزاف. كيف ما قلت لكم الا بغيتوها تجيكم عاليه فديروا غير المول اللي كيكون صغر من هذا. فانا صراحه عجبتني بهذا السمك هذا او بهذا الحجم هذا، جاتني زوينه بزاف كتجي غزاله. انا هذا غادي نستعمل الصوص ديال الجبن ونيسلي اللي فايت لي حضرته معكم في الوصفه اللي وجدنا ديال السيناب العجينه وحده اللي خرجنا منها حلو ومالح. الفيديو السابق اللي باقي ما شافوش غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الصوص ديال الجبن ونيسلي اللي كتجي زوينه بزاف. الا ما كانش عندكم ديروا اي حاجه عندكم كيف ما كانت، سواء كونفيتير ولا دهنوها بالكونفيتير ديال الفرامبواز ديال الفريز، يعني دهنوها بدانون ديال الكراميل، اي حاجه عندكم ديروها. صراحه انا درت غير اللي متوفر عندي في الدار زينتو بها. ما صراحه ما خديتش ما خرجت ناخذ حتى شي حاجه لان اللي عندي في الدار هو اللي زينتو بها. غير الوصفه بغيت نشاركها معكم فايت لي حضرتها قلت والو نشاركها ونعاود نشاركها ونصورها. ضروري نشاركها مع المتتبعين ديالي باش يستافدوا من هذه الوصفه هذه لان كتجي زوينه بزاف وما تحشمكمش مع احبابكم ومع عائلاتكم. من بعد زينتها بشويه ديال اللوز ايفيلي وشويه ديال الحبوبات ديال الشوكولات او فيرميسيل اللي كان عندكم، وتنقدموها بالصحه والراحه. كتكون على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم بغيتوها تجيكم عاليه بزاف يعني غير ديروا المول صغير. بغيتوها تجيكم على هذا الشكل صراحه انا عجبتني على هذا الشكل، كتجي زوينه بزاف ورائعه. كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا اللي كتجي بنينه. قدموها بتحميرة وجهكم ما تحشمكمش نهائيا، غير تبعوا المقادير والوصفه كيف ما هي. انا متاكده غادي تنجح معكم من اول استعمال وغتوليو مدمنين على هذه الكيكه هذه لانها كتجي بنينه بزاف. فهاد الطريف هذا قطعته كليته هذيك الساعات لانها بنينه بزاف. ففايت لي حضرتها وعاودت كيف ما قلت لكم قلت والو ضروري خصني نشاركها معكم. فتنشكركم على المتابعه ديالكم تشجيعاتكم، وكنصحكم تجربوا هاد الكيكه هذه لانها كتجي بنينه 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 وسهله وما كتاخذش معنا لا مجهود لا وقت لا. كيف ما شفتوا مقاديرها غير الجبن كيف ما قلت لكم نعوضوه باي جبن كان عندنا. فشكرا لكم على المتابعه ديالكم تشجيعاتكم تعاليقكم، وخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق. مرحبا بكل الاراء ديالكم مرحبا بها. فشكرا لكم على تعاليقكم تشجيعاتكم، شكرا لكم بزاف والى وصفه قادمه ان شاء الله.